مادام باباه ما يقراش الكتابات، الولد ما يحتاج الكتابات. عندي على كل حال صغير، الكبير راه en deuxième année primaire. Bien sûr نشري له كتاب، il faut qu'il soit armé mon fils، لازم يكون مسلح. Le plus précieux héritage c'est l'instruction. كي تقري وليدك، كي تفورمي، يكون مسلح، ماشي غير القرايه، يكون عنده un diplôme، métier، يسلك روحه في la vie.